السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مع جديد قناة أبو بهاء الدين للتكييف والتبريد. اليوم سأتكلم لكم على مشكل حصلته في غسالة عادية. النشافة فيها مشكل دينامو النشافة يعمل صوت ولا يسرع في سرعة الدوران، فسنلاحظ. سأقوم الآن بعملية التشغيل وسأريكم الأسباب بعد ذلك وكيف عملية تصليحها إن شاء الله في هذا الفيديو، فتابعوا. الآن سنقوم بعملية التشغيل. نلاحظ المفتاح حصلته مكسور، سأقوم بتشغيل المفتاح التايمر. لاحظ تقوم باللف. تحديد صوت. لكن بدون سرعة، وهذا الصوت ناتج عن احتكاك مع الجلدة الموجودة هنا الخاصة بعزل الماء على الدينامو، فيها تقريبا احتكاك، فهذا مشكل يبغى له تغيير الجلدة. ثاني شيء الدينامو لا يسرع، فتقريبا سرعة الدينامو ثقيلة جدا. سأقوم بفحص الدينامو والتأكد من سرعته. أول شيء سأقوم بتغيير الكبستر. لاحظ الكبستر موجود هنا 12/5. سأقوم بمعرفة الأسلاك اللي رايحة على الأزرق والبني، وسأقوم بعملية تغيير الكبستر وأتأكد هل المشكل الكبستر ضعيف أو أن اللف بالنسبة للدينامو حتى هو ضعيف يبغى له تغيير. فسأريكم المشكل. أول شيء سأقوم بعملية فحص سرعة دوران اللف وتغيير الكبستر لتأكد منه هل هو المشكل أم اللف هو الضعيف. قمت بتركيب كبستر لكن نفس المشكل، الدينامو ما يعمل، فيصدر طنين وحار جدا، فلازم تغيير الدينامو بالكامل. فالمشكل من اللف الداخلي ما يعطي الدوران، فبالتالي سأقوم بعملية تغيير الدينامو إن شاء الله. هذا هو المشكل الذي يحصل في الغسالات لما يعطيك صوت طنين أو أن اللفة تكون لفة ضعيفة رغم تغيير الكبستر وكل شيء. الكهرباء واصلة للدينامو بدون أي مشاكل، فهذا هي الحل لهذا المشكل. أرجو أن هذا الفيديو إعجابكم، ولا تنسوا الاشتراك ليصلكم جديدنا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالنسبة لطريقة الفك، في بعض المرات المشتركين يتكلمون يقول لك انك الفيديوهات ناقصة وانك لم تقم بعملية شرح طريقة فك الدينامو، فسأقوم بشرحها الآن. وفي فيديوهات أخرى موجودة على غسالات نوع ثاني موجودة. هذا غسالة هاس، في غسالات أخرى موجودة على قناتي ممكن الاستفادة منها. أول شيء سنقوم بفك السلك بالنسبة للفرمل، وستكلم في فيديو على هذا الفرمل. ثاني شيء في مسمار موجود في الجلبة التي تمسك البروانة، كم واحد مسمار فوق. نقوم بعملية فكه بمفتاح 13. والآن سأقوم بفك الأسلاك. نتذكر الأسلاك لأن الخريطة مكتوبة هنا، ولما اشتري الدينامو الجديد سأقوم بتغيير أوريكم طريقة تركيب الأسلاك مع الخريطة الجديدة. عندنا كبسات موجودة من تحت، سأقوم بعملية الفك. فهي تقوم بوضع هذه الكليبسات في الداخل، وبالتالي تقوم بدفعها
الأمام فتخرج معك كل كليبس لحاله. سأقوم بفكه لأن يدي تستعمل الجوال. كما لاحظت فكت ودخلتها على جوا. عندك مسامير بالنسبة للقاعدة اللي في تحت، سأقوم فكها، وبالتالي سأقوم بتنزيل الغطاء تحت وفك السير. واحد هذا السير فكه من هنا بالنسبة للغسالة، وسأقوم كما لاحظت فك الغطاء فينزل معايا الغطاء كامل، وأفك البلاور من فوق، وبعدين أنزل الدينامو بكل سهولة. فهذه هي طريقة فك الدينامو وطريقة التركيب، حتى هي سهلة جدا، فما يحتاج إلا إنك تتبع الطريقة وإن شاء الله تستفيد منها. كما لاحظت فكيت الدينامو، وهذا هو شكله. هذا بالنسبة للقواعد. الآن سأقوم بفك الجلبة هذه وتغييرها على الدينامو الآخر بفك القاعدة هذه. بالنسبة قاعدة الفرمل فهي تنفك كاملة، والدينامو ينفك هذه عشان الجلبة بالنسبة لعمود الارتكاز. هذا كل شيء بالنسبة لعملية الفك. خلاص الآن قمت بتركيب الدينامو. كما لاحظ هذا هو الدينامو، وهذه النوعيات ممتازة بالنسبة للديناموات. يعني تقريبا الحديد من النوعيات اللي أنها تتحمل الصدأ حتى لو نزل عليها الماء، مو زي القديمة كانت عليها زي هذه تيجي عليها الصدأ. أوريكم الدينامو القديم كيف كان نزل عليه الماء، فهو سبب نزول الماء من الجلدة فأدى إلى تكون الصدأ واحتراق الدينامو من الداخل. فقمت الآن سأقوم بعملية التجربة. بسم الله. واحد، اشتغل بنفس الكبسر اللي كان أول، أنه كنت شاكك في الكبسر وغيرناه وما اشتغل، فالمشكل كان من الدينامو. فهذه هي الطريقة تصليح هذا المشكل في الغسالة. هذا كل شيء. أرجو أن ينال الفيديو إعجابكم، ولا تنسوا الاشتراك ليصلكم جدا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا كنت من متابعي القناة أرجو الضغط على اشتراك ليصلكم كل جديد، والضغط على الجرس، ولايك لجميع الفيديوهات، وشكرا لكم جزيل الشكر.